السلام عليكم اخواني الطلبه، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه ليكزارسيس نيميرو 2 في شابيتر نيميرو 3. هنا عندنا ليكزارسيس نيميرو 8 في لا سيري ديالنا. لي لونسي دو ليكزارسيس يقول la première question fiche de juge les parties. Première partie, quelle est l'incertitude minimale sur la position d'un électron se déplace à une vitesse de 2200 km par seconde en supposant que la vitesse est déterminée avec une précision de 10%. La deuxième question, sachant que la position d'un électron est connue à 1 Armstrong. Prêt? Calculer l'incertitude sur la vitesse de cet électron. يعني les deux questions راهم مفرقين على بعضياتهم. يعني غادي نديرو لا كيسيون نيميرو 1 اللي غادي يعطينا فيها، يعني عرفنا ان لو برانسيب d'incertitude de monsieur Heisenberg هو دلتا x fois delta p. يعني l'incertitude sur la position fois l'incertitude sur la quantité de mouvement تتكون supérieure à h sur 2p. avec delta p كتساوي لنا هو la masse fois l'incertitude sur la vitesse. يعني إلا بغيت عندي هذه نخليها وهذه طراتها هي. يعني إلا بغيت l'incertitude minimale sur la position يعني غتعطيني هي دلتا إكس. هاد سيبيريور ايكال غترجع لنا ايكال حيت هو طالب منا لانسيرتيتود مينيمال. هنايا دلتا اكس ايكال هو اش سور دو بي فوا دلتا بي اللي هي خليوها حنايا نحاولو نحسبوها. يعني نحاولو نديرو ام فوا دلتا في. الا بغيت هاد دلتا في شنو غتساوي ليا؟ دلتا في غتعطيني عندي هنايا 2200 كيلومتر بار سكوند، ولكن افيك هي قال لك اون سيبوزون كو لا فيتيس اي ديتيرميني افيك اون بريسيزيون. يعني هذه غادي نضربها في لا بريسيزيون اللي هي 10%. يعني بورسون عندي غنقسم على 100 فوا شنو هنايا عندي 2200 كيلومتر. حنا في لونيتي انترناسيونال عندنا لونيتي ديال القياس هي المتر. يعني هنايا غادي نضرب في 10 على بويسونس 3، وبالتالي غادي نجي نحسب غادي نلقاها هي 2.2 فوا 10 على بويسونس 5 متر بار سكوند. فوالا هذه هي دلتا في. دابا غادي نجي وغادي نحسب دلتا اكس ديالي بكل سهوله. حنا غير باش نسهلو علينا درنا هنا، ما ممكن نعوضوه هنا نيشان لكن غادي تخربقنا في الحساب وداكشي علاش باش ما تلفوش درنا ليها هكا. دلتا اكس ايكال اش هو 6.62 فوا 10 على بويسونس موان 34 سور هنا عندي 2 بي راها باينه. بالنسبه لا ماس هنا لا ماس ديالاش ديال الالكترون اللي هي فوا 9.1 fois 10 à la puissance moins 31 اللي هي en kilogramme. وعندنا فوا دلتا في. دلتا في حنا حسبناها فوا 2.2 fois 10 à la puissance 5. إلا خديت هاد الوحدات هادو عندي دلتا اكس باش تخرج ليا. عندي هنايا الوحدة في النظام العالمي عندي الجول فوا السكوند. هنا 2 بي راه باينة. هنايا عندي الكيلوغرام لا ماس دو الالكترون. هنايا عندي الكيلوغرام وعندي هادي 2.2 فوا 10 على بويسونس 5 هي بالمتر فوا السكوند موان زيرو. فوالا يعني هادو دي زونيتي انترناسيونال. يعني ما غاديش نحل. يعني دلتا اكس باش تخرج ليا بالمتر، ولا نعوض الجول باش جول راه هو 1 كيلوغرام. 1 جول راه هو 1 كيلوغرام فوا المتر او كاري فوا السكوند موان 2. يعني اللي بغيت يعني اما نحول كلشي لونيتي انترناسيونال ولا نعوض هذيك بالقيمه ديالها ونشوف هنايا الا عندي شي حاجه ما تتحول نحولها. هنايا هادو ما عندي ما نحول فيهم حقاش لي زونيتي انترناسيونال. غادي نحسب هاد الباكاج هذا غادي يعطيني هو 10 عفوا هو 5.26
fois 10 à la puissance moins 10 mètres. Voilà. يعني تساوي لنا هو 5.26 أمسترون باش تجينا لونيتي مقادة. هذا هو دلتا إكس. واحد أمسترون أمسترون تساوي لنا هو 10 à la puissance moins 10 mètres. La question numéro 2 قال لك sachant que la position d'un électron est connue à 1 أمستروم. يعني كيفاش la position d'un électron est connue à 1 أمستروم؟ يعني دلتا إكس راه كتساوي لنا 1 أمستروم. نديرو 2 يعني راه تساوي لنا après calculer l'incertitude sur la vitesse de cet électron. يعني إلا بغينا نكالكوليو la vitesse de cet électron عندنا هنايا غادي نخرجو يعني عندنا دلتا إكس فوا ام فوا دلتا بي عفوا فوا دلتا في هنايا تتساوي لنا هي اش سور دو بي. عندنا هنايا تعطينا هو دلتا في ايكال دلتا في اش سور دو بي فوا لا ماس فوا دلتا اكس. دلتا اكس راه عندنا تتساوي لنا هي هنايا عطينا 1 أمستروم. فوالا غادي نجي وغنحسب يعني تتساوي لنا هي 6.62 فوا 10 à la puissance moins 34. فوالا سور هنا 2 بي هي لا ماس هي فوا 9.1 فوا 10 à la puissance moins 31 يعني لا ماس دو l'électron فوا بالنسبة لدلتا إكس. دلتا إكس هي هادي يعني 1 أمستروم. 1 أمستروم غادي نحولوها لونيتي انترناسيونال يعني هي المتر يعني غتعطينا هي 10 على بويسونس موان 10 متر. فوالا يعني غتعطينا فوا 10 على بويسونس موان 10 متر. غادي نجي وغادي نحسب هاد البازار. هنايا لي زونيتي راه عندي راه انترناسيونال حقاش دلتا في ايكال هنا عندي الجول هنا فوا السكوند هنا عندي دو بي هنا عندي كيلوغرام لا ماس دو ليليكترون فوا هنايا 10 على بويسونس موان 10 اللي هي المتر. هنا هادو لي زونيتي انترناسيونال يعني هادي راه غتخرج ليا بالمتر باغ سكوند. بغيتو تعوضو هادي الجول بالكيلوغرام فوا المتر كاري فوا السكوند موان 2 عوضوها وشوفو الحساب ديالكم واش هو هداك ولا ماشي هو هداك. يعني هنايا هادشي عندي كامل مريقل غتعطيني هي 11.6 fois 10 à la puissance 5 mètres par seconde. Voilà, هذه هي l'incertitude sur la vitesse.